يعني الحين انت عشان تغني سهل، عشان تشتهر سهل، اول صعب، عندك ألف طريقة الحين. فنان معروف جابر جاسم هو اللي عرفني في البداية وقدمني للإذاعة كاختبار صوت، وهذا فأطلق علي اسم فتى أبو ظبي. من نظرته اليهيج شافي يزر عيوني ويمليها، انت خلي زد لولافي وانت كنز الدار اللي فيها. ايام كنت انا احب اسمع محمد عبده، فكنت اراغبه كيف يعزف، كيف طريقته، كيف الامور هذه، فابتديت اتعلم منه، فعلا تعلمت عود لوحدي بالطريقه هذه. وابكي على ما جرى لي يا اهلي، وقلبي انا بالمحبه مبتلي. انا اشوف لحنت حق ناس كثير واكتشفت مواهب طلعت ما شاء الله على الساحه الفنيه. لحنت للدكتور عبد الرب ادريس، الفنان طلال سلامه، لرباب. ابو ظبي دم قلبي، مجدي الراسي حروفها في جيبي. بيتنا كان في ابو ظبي على الكورنيش مقابل الحصن. ربيتني عشتني ما غيره، نفسه فتى ابو ظبي، لو غيرت بغيره فتى ابو ظبي. ابو ظبي ابو ظبي ابو ظبي ابو ظبي ابو ظبي.